السلام عليكم. مرحبا بالجميع تلاميذ ديال التالية اعدادي مسلك دولي. في هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي نديرو فيها لا كوريكسيون دو كونترول نيميرو 2 سيمستر 1 او ماتيير دي سي في تي. دونك اول حاجه نتفقوا عليها ان هذا لا فيديو ان شاء الله جات كاستجابه لمجموعه من التلاميذ اللي قالوا لي انني ندير ان اكزامبل دو كونترول نيميرو 2. ثم ثاني حاجه هاد لا كوريكسيون فيها deux leçons, جوج ديال الدروس les séismes et leur relation avec la tectonique des plaques puis les volcans et leur relation avec la tectonique des plaques. donc كاملين هاد لي فيديو راه شرحتهم في لاشين اس في تي بيك. يكفي انك تكتب السميه ديال العنوان وتسالي ب اس في تي بيك وغيطلع لك الشرح ديال الدرس. داكور دونك لا ترويزيام شوز ان هاد لا كوريكسيون جات كاستجابه كما قلت مجموعه من التلاميذ اللي قالوا لي ندير لهم ان اكزومبل ديال هذا الكونترول. ثم ما تنساش انك تبارطاجي معنا لا فيديو افيك فوز امي اي تابونا في لاشين اس في تي بي الا مازال ما تابونيتيش. ثم ما تنساش تحط لنا لي لايك باش هاد لا فيديو طلع لي زامي ديالكم وتكون انت كتساهم في نشر المحتوى الهادف، في المحتوى اللي كيبغيوه التلاميذ اللي محتاجينه باش ان شاء الله حتى هما يجيبوا دي بون نوت فاش في لي اس في تي في لا دوزيام اني كوليجيال انترناسيونال. داكور دونك تفرج في لا كوريكسيون ومن بعد سير تيليشارجي لي فيديو ليفالواسيون وخدمو وعاود تفرج في لا كوريكسيون هكا كطور راسك في لي سي في تي. دونك غنخلي لكم لو لين ديال هذا الرابط ديال الامتحان تخدموه وتفرجوا في لا كوريكسيون ديالو ان شاء الله. دونك اون كومونس لا كوريكسيون. toujours كما تنقولوا بالنسبه لي سي في تي فيها دو بارتي. لا بروميير بارتي اللي كتسمى لا ريستيتيوسيون دي كونيسونس استرداد المعارف تتكون على 8 بوين 8 النقاط. نركز فيها راه سهله. دونك عطاني هنا لا بروميير كيسيون كومبليتي لو طابلو او دوسو بار لي تيرم كي كونفيان. عطاني لي تيرم هنا وعطاني لي فراز ولا الشرح ديالهم ولا ليكسبليكاسيون وانا نعطيه يكفي نعطيه الجواب ديال كل واحد صحيح. دونك اول حاجه ملي كيتعطيني بحال التمارين نحاول نقرا الفرض كامل باسكو بعض المرات كنلقى الاجوبه ديال سيغتان كيسيون في لي كيسيون وحدين اخرين. داكور جو ميكسكوز. ثم ثاني حاجه كنبدا بالحاجه اللي عرفت. دونك هنا بحال مثلا شفنا بان la température الا قريت هنا نلقاها augmente en fonction de profondeur. ونبدا بها كل ما كنحفر في الكره الارضيه كنتعمق كل ما لا température كتaugmente. داكور دونك هذا غير ان اكزامبل. دونك كنشرح وحده بوحده. دونك عندنا هنا une surface qui sépare deux enveloppes terrestres. Nous avons déjà vu que l'enveloppe terrestre في le cours du séisme فيها 6 ديال لي enveloppes terrestres. فيها la croûte terrestre, le manteau supérieur, le manteau inférieur, le manteau moyen puis le manteau inférieur, ثم le noyau externe et le noyau interne. ما بين هاد لي كوش كاينين 3 ديال لي كوش كتكون بيناتهم واحد لا ليميت، واحد الحدود كتفصل بيناتهم كي سيبار اونتر او كتسمى لا ديسكونتينويتي. شكون هي لا ديسكونتينويتي؟ سي اون سورفاس كي سيبار دو زونفلوب تيرستر. هاد لي ديسكونتينويتي عندنا 3: لا ديسكونتينويتي دو موهو، la discontinuité de Gutenberg et la discontinuité de Lehmann. D'accord? Très bien. Demain, on passe à un relief généralement conique par lequel s'échappe le magma. غير كنسمع s'échappe ولا l'émission يعني la sortie de magma. هاد la sortie de magma تخرج ملي كتخرج لو magma كتسمى un volcan. donc un relief généralement ولا كتسمى une ouverture. التعريف ديال الفولكان هو واحد الفتحة، واحد لوريفيس généralement par lequel s'échappe le magma. ولا نقول un relief généralement conique. un relief يعني نوع من انواع التضاريس اللي داير بحال مخروط، الشكل ديالو مخروطي فيه كتخرج لو ماغما sous forme de éruption volcanique اللي سميناها التعريف ديالها سي كوا سي un volcan. puis représente 90% des roches volcaniques de dorsale médio-océanique. donc la dorsale médio-océanique هي la dorsale océanique. هي واحد الوسط في البروفوندور، واحد البلاصه لا زون في لو ميليو دو زوسيون ما بين مثلا لا بلاك افريكان et la plaque sud américaine كاين بيناتهم المحيط الاطلسي.
دونك هاد المحيط لا تصف الوسط ديالو كاينه لا دورسال اللي شفناها. دونك ديك لا دورسال اش كنلقاو فيها؟ كنلقاو فيها لو بازالت. لو بازالت شكون هي التعريف ديالها؟ سو سون دي روش فولكانيك دو او نيفو دو دورسال ميديو اوسيانيك. اش كيوقع في لي دورسال ميديو اوسيانيك؟ ان فولكون وتما كيتبعدوا لي بلاك. تري بيان. Puis un magma après la perte des gaz هي la lave. Donc la lave تساوي magma moins les gaz. Donc le magma lorsqu'il monte تيخرج لبرا اون سورفاس يقدر يتفرق مع لي غاز. دونك ملي كيوقع ليه لو ديغازاج لو ماغما كيعطينا لا لاف. دونك لا لاف تساوي ان ماغما après la perte qui a perdu les gaz. Très bien. Puis nous avons la température, elle augmente en fonction de profondeur. Donc tout simplement. Puis on passe à la question 2. Complétez le tableau suivant par vrai ou faux. Donc atteindre les discontinuités. La première discontinuité de Moho, c'est pas entre la croûte terrestre et le manteau. Oui, c'est vrai. Pourquoi? Parce que je fais la discontinuité de Moho, les تلقاوها ما بين le manteau supérieur لتحت ثم la croûte terrestre القشرة الأرضية. ما بين القشرة الأرضية و le manteau supérieur كاين واحد لا ليميت، واحد لا سورفاس كتسمى لا ديسكونتينويتي دو موهو في العمق ديال 30 كيلومتر، هي اللي كتفرق ما بين لا كروت تيرستر و لو مونطو سوبيريور. ثم عندنا هنا لو نوايو دو لا تير اي سبديفيزي اون 3 بارتي. فو. بوركوا؟ باسكو لو نوايو دو لا تير il est divisé en 2 parties. لو نوايو اكسترن et لو نوايو انترن اللي كيتسمى لا غرين البذرة. ثم عندنا لا densité de la terre augmente avec le profondeur. C'est faux. Pourquoi? Parce que شفنا la température هي اللي كتزاد lorsqu'on augmente avec le profondeur. La température ماشي الكثافة. Très bien. Puis on passe à la question 3. Traduire en arabe les termes suivants. ترجم العربية. séisme زلزال، manteau رداء، noyau نواة، visqueux لزجة، radioactif مشعة مواد مشعة، ascendant صاعدة، وكاينة descendant هابطة تيارات الحمل الحراري. ثم عطاني هذا، ركزوا معايا مزيان في هذا لحقاش كيتعطى بزاف لي زيكزامان. لي جوندي لي فيغور 1. دونك هذا سي كوا؟ سي ان كومبوزون دان فولكون. دونك سي كوا سا؟ هادي سي لو كون فولكانيك. هذا لو كون فولكانيك مخروط بركاني اللي داير بحال الجبل. ثم عندنا ايسي سي لو شوميني ولا كتسمى لو شوميني برينسيبال. عندنا هاد لوفيرتور سي لا كراتير. ثم ايسي هاد لو ريزيرفوار ولا كتسمى لا شومبر ماغماتيك، هي فاش كيتخزن le magma. Donc le magma il monte في le cheminée, ثم il sort من la cratère ou même le conduit secondaire. Très bien. Donc ce sont des composants d'un volcan. Très bien, tout simplement. Puis on passe à la deuxième partie. هذه مهمة. الأغلبية ديال التلاميذ أنه كيخافوا من هذه la deuxième partie. alors هي اللي سهلة، كنستعمل فيها غير الوثائق tout simplement. تكون عندي قوة الملاحظة مزيان ونجيب لها النوطة ديالي. SVT سهلة، غير تعرف القوالب ديالها تولي سهله، ما تعرفش القوالب ديالها تجيك صعيبه. وباش تعرفها وما تلقاش فيها مشاكل، ابوني في لاشين اس في تي بي وبارطاجي لا فيديو، ما تخليش مع عندك المعلومه هكا غادي ان شاء الله افوار كومبروندر لي ماتيير ديالك، لي لوسيون ديالك اون اس في تي. تري بيان. Puis on passe à l'exercice 1. Attends, l'exercice 1 ici, le document 2 représente deux volcans et différents. شفنا دو تيب دو فولكون ديفيرونت. داكور. شفنا لو فولكون اكسبلوزيف و لو فولكون ايفوزيف. تري بيان. هادي اول حاجه خصنا نعرفها. il y a un volcan explosif et un volcan effusif. donc قال لي في لا بروميير كيسيون comparer les deux volcans du tableau suivant. عطانا هاد لو طابلو وقال لي شنو نكومباري. داكور. لي برودوي يعني اش كينتج، اش كيلوح هاد لو فولكون ا واش كيلوح لو فولكون ا بي، اش كيلوح لو فولكون ا. هاهي ها هما كلشي مكتوب هنا. هاهي كاينين هنا لي صوندغ، يكفي غير نشوف الصوندغ. كاينين لي بومب، كاين لي بلوك تو سامبلومون. هاهي صوندغ بومب بلوك. منين جبت انا هادشي؟ من الوثيقه. الغلط اللي كديروا ما كتشوفوش مزيان الوثائق، اما الاجوبه راه كاينين في لي دوكومون. لو فولكون باش كيلوح، ها شنو كنشوف انا؟ كولي دو لاف. نقول ليه كولي دو لاف، ها هي مكتوبه هنا تو سامبلومون. وها النقطه ديالي. ثم امشي لي ديغا. لي ديغا يعني قال لي استعمل هاد الكلمات فيبل اي امبورطون. فين كاين الخسائر بزاف؟ فين كاين لي ديغا؟ واش غيكون في لو فولكون هاد بي ولا ا؟
تري بيان هذا اللي كينفجر اللي فيه لي ديغا يتسمى هذا امبورطون والاخر فابل. ثم لا كونتيتي دي غاز شكون اللي فيه لي غاز بزاف اسكو هذا ولا هذا ا ولا بي. لو فولكون ا غيش ها هي غيش عطاني الكلمات اللي نستعمل غيش وهنا بوف ما فيهش لي غاز لحقاش شي حاجه كتنفجر فيها لي غاز. لا لاف ديال ا كتسمى اما فيسكوز اما فلويد. لا لاف ديال ا سي ان فولكون اكسبلوزيف هذا دونك سي فيسكوز وهذا لا لاف ديالو فلويد مائعه. ثم لو تيب دو فولكون A, c'est un volcan explosif et B, c'est un volcan effusif tout simplement. منين جبت هادشي غير من الملاحظه ديال لي دوكومون ومن الكلمات اللي عطاني نستعملهم. الوغ انت الا ما هضرش معاك الاستاذ غتمشي تبقى تخربق ليه هنا شنو راه الكلمات حداك ما بين قوسين قال لك استعمل هادي ولا هادي واخا تكون كاع انت ما حافظتش الدرس غيبان لك غير من لي دوكومون. Très bien. Pour passer à l'exercice 2, la figure suivante représente la carte sismique. Attention. D'un séisme qui a eu lieu en Algérie en 1980, je pense, et qui engendrait des dégâts énormes, aussi bien que matériels que humains. Donc, ضرب زلزال في الجزائر وعطانا خسائر مادية et بشرية. Donc, la première question هي سميت هذه كتسمى la carte sismique خريطة سيزمي. عندنا هنا أوغان مدينة أوغان هنا الأسنان ثم l'Algérie. La première question. Nommer et définir les courbes figurées sur la carte. Donc هاد لي كورب هاد المنحنيات اللي كنلقاو فيها لي شيفر 4 5 6 7 8 9 شنو سميناها؟ سميناها لي كورب ايزوزيت. لي كورب ايزوزيت داكور. هاد لي كورب ايزوزيت هي ماذا؟ هي عبارة عن خطوط تربط نفس المناطق اللي عندها نفس الشدة. إلا جيت هنا إلا لقيت واحد المنطقة هنا اش تكون الشدة ديالها؟ اش تكون الشدة ديالها مثلا هاد المنطقة اللي هنا تكون 6. جات واحد المنطقة هنا غتكون 5. جات واحد المنطقة هنا غتكون 4. ها هي جات واحد المنطقة هنا تكون 7. دونك كيتسموا هادو لو كورب ايزوزيد. ما كتقراش هاد اس ايزوزيد سون دي كورب كي رولي لي بوين دو ميم انتونسيتي سيزميك ولا نقول ليه سون دي كورب كي رولي لي ميم ريجيون ولا لي ميم ليو اللي عندهم نفس الشدة. عقل مزيان على التعريف ديال هذا. Puis, donnez quelle ville l'intensité a-t-elle été la plus élevée. عطيني المدينة اللي فيها أكبر شدة بين سيناف اللي هي la ville de الأسنان. لا دوغري ديالها سيناف à l'échelle de MSK. إلا قال لك كيفاش كنرسموا هاد الخطوط غتقول لي كنستعملوا l'échelle de MSK. هاد لي كوربيزوزيد كنستعملوا l'échelle de MSK. Puis, déterminez où peut se situer l'épicentre du séisme. قال لك شكون هو l'épicentre؟ l'épicentre هي ماذا؟ هي لا فيل اللي عندها لا بلو زيلفي انتونسيتي. كون قال لي عرف لي كون قال لي في التمرين عطيني التعريف ديال l'épicentre واخا ما نكونش حافظو فين غنجبدو من السؤال 2. ها هي غنقول ليه لا فيل دو لا تونسيتي a été la plus élevée صافي. دونك l'épicentre هي المدينة اللي فيها أكبر شدة. فين كنلقاو هاد المدينة؟ Très bien. هاد المدينة كنلقاوها en surface située à la verticale de foyer. دونك كون حنا هبطنا هنا من التحت اون بروفوندور دو لا تير من الأصنام من التحت غنلقاو البلاصة فاش تهرسو لي غوش. ديك البلاصة فاش كيتهرسو لي غوش اون بروفوندور دو لا تير كتسمى لو فوايي. كنرسم واحد الخط عمودي النيشان البلاصة اللي كنخرجو منها اون سورفاس كتسمى ليبيسونتر. دونك ليبيسونتر هي الأصنام كنلقاوها فين à votre avis situé verticalement au foyer. Très bien. Puis on passe à l'exercice 3. La figure 3 représente deux sismogrammes d'un séisme obtenu dans les deux stations différentes. Donc, عطاونا هنا هاد لي سيسموغرام. شكون هما لي سيسموغرام؟ هما هي l'enregistrement d'un séisme par l'appareil de sismographe. sismographe ولا كتسمى سيسمومتر هي واحد لاباراي شنو كنديرو بها؟ كنأونجستريو بها ماذا؟ لي سيزم. ملي كتسجلهم كتعطينا هذا الشكل اللي داير بحال التخطيط ديال القلب كيتسمى سيسموغرام. دونك خدينا لي دو سيسموغرام هذا مع هذا ديال دو ستاسيون ديفيرونت ديال جوج مناطق ديفيرونت. لا بروميير كيسيون نوتي لور داريفي دو شاك تيب دي زوند او دو ستاسيون. عندنا لي زوند سيزميك اللي تلقاو في لي سيسموغرام هما 3 بي اس ال ولكن هنا اش كنلاحظوا عطاونا غير دو هنا كنشوفوا نجاوبوا واش يجينا سهل. دونك عندنا لا ستاسيون 1 هي هذه. شكون هما لي زوند سيزميك اللي وصلوا عندي؟
ها هي مكتوبة عندي هنا arrivée des premières ondes P. ثم عندي هنا sismogramme avec des ondes P uniquement. هذه فيها غير P uniquement صافي يعني راه باينة P uniquement. هاد لو سيسموغرام 1 فيه غير P. ثم عندي هذا في لو ستاسيون 2 عندي arrivée des ondes P et arrivée des ondes S. ها هي sismogramme avec les ondes P et S. Station 2. Station 1 فيها غير P. Station 2 فيها P et S. Donc station نبداو بستاسيون 1 نبداو بستاسيون 1 فوقاش وصلت لي السيجم شحال في الساعة عندي هنا 6 و31 31 36 36 34 وانا غادي فوقاش وصلت هذا بي ها هي اول موجه كنمشي نسجل اول موجه تقريبا جاتني هنا شحال في 36 مينوت داكوغ 36 مينوت. ثم اس فوقاش وصلت اس ما كايناش اس كاع نقول ليه با دوند اس مازال ما كايناش اوند اس عندي هنا. ثم نمشيو لا ستاسيون 2 عندي هنا 26 30 لا ميم شوز 36 34 36 فوقاش وصلت عندي هنا بي وصلت في هذا لو بوين شحال غتكون 6 و 35 6 35 مينوت 6 35 مينوت جايه هنا في الوسط ما بين 6 و 34 و 6 و 36 6 35 مينوت. ثم اون باس على لي زوند اس ها هي اول تنمشي دائما الاول لا بروميير زوند ها هي جات هنا في هذا لو بوين شحال هادي 6 و 38 39 40 دونك كتجي في 6 و 39 مينوت. واني جاوب النقطه ديالي ساهله مهله انطلاقا غير من الوثائق. نتوما غير كتشوفوا الوثائق تخافوا نو il faut bien utiliser il faut bien observer les documents ونفهموا بشويه عليا وغادي نجيب لا نوت ديالي كامله. Puis on passe à la question 2. Sachant que toutes les ondes sont parties du foyer à la même heure. قال لك هاد لي زوند اللي جاو انطلقوا في لو فوايي في لا ميم زور. راه قلنا كوا ملي كتوقع اون كاسور اون بروفوندور دو لا تير في داك لو بوين كيتسمى لو فوايي منو كتخرج لي زوند سيزميك في لا ميم اور كيخرجوا في لا ميم اور. ولكن هنا قال لك انتربريتي لو ديكالاج دو طون بور لي زوند بي اونتر لا ستاسيون 1 و 2. قال لك علاش لا ستاسيون 1 وصلت ليها بي في 6 و 34 ولا ستاسيون 2 وصلت ليها بي في 6 و 35 فرق ديال 1 مينوت. علاش؟ تو سامبلومون نقول ليه مثلا انت دابا مشيتي من واحد من داركم مثلا الكوليج كتستغرق 10 مينوت داكور. وواحد اخر انت نيت عاوتاني مشيتي من داركم لشي حاجه مورا الكوليج واش غتجي في لا ميم طون في لو ميم تسرق نفس لو طون نو بوركوا باسكو ديك البلاصه اللي مشيتي ليها مع الكوليج ما كاينينش في نفس المنطقه ما كاينينش في لا ميم ريجيون. هذا هو لا ريبونس. نقول ليه بوركوا باسكو لي دو ستاسيون se trouvent pas dans le même lieu ما جايين في نفس المكان. ولا نقول ليه باسكو لي دو ستاسيون se trouvent pas dans la même distance de foyer. هذا الجواب الصحيح المزيان. نقول ليه لحقاش داك لا ستاسيون ا مع لا ستاسيون 2 ما جايينش في نفس المسافه مع لو فوايي. شكون هو لو فوايي؟ هو لو ليو فاش كيخرجوا لي زون سيزميك اون بروفوندور دو لا تير. لا ستاسيون ا شكون اللي قريبه ليهم؟ لا ستاسيون 1 هي اللي قريبه بارابور على لا ستاسيون 2. داكشي علاش وصلوا لي زون بي بلو في رابيدمون على لا ستاسيون 1 عاد وصلوا لا ستاسيون 2. Très bien. Puis on passe à la question 2. Interpréter le décalage entre les ondes P et les ondes S pour la station 2. Donc, بالنسبة لا station 2 نرجعو لقينا بأن les ondes P وصلوا مع 6 و 35 et les ondes S وصلوا مع 6 و 39. علاش وقع هذا الفرق ديال 4 مينوت؟ واخا لا ميم ستاسيون واخا لا ميم بوين اش غنقول؟ غنقول parce que les ondes P n'ont pas la même vitesse de propagation que les ondes parce que les ondes P et S n'ont pas la même vitesse de propagation. Les ondes P est plus rapide que S. Donc ملي وقعنا un séisme les ondes P مع les ondes S خرجوا في la même heure في le foyer. علاش وصلت P هي الاولى؟ parce que elle est plus rapide عندها la vitesse plus grande par rapport à S.
دائما شكون اللي كيوصل الاول بي موراها اس عاد موراها ال. Très bien. Quelle est la station la plus proche du foyer de séisme? La station la plus proche, c'est la station 1. La station la plus proche du foyer, c'est la station 1, car la première station d'arrivée les ondes P. أول station وصلوا les ondes P هي la station 1 مع 6:34 عاد مع 6:35 وصلوا les ondes P, la station 2. Donc c'est la fin de la correction. Je vous remercie pour votre attention. ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين اس في تي بي كنت بارطاجيو لا فيديو وما تنساوناش دير لايك. ها ما تبخلش على لايك دابا غتسالي لي فيديو وتهبط تحط لنا ان لايك باش هاد لو كونتوني يوصل لي زامي ديالكم. وما تنساوش تابوناو معنا في لاباج انستغرام. تما كنبقى نعطي توجيهات بالنسبه اللي عندهم مشاكل في لي سي في تي كيفاش يراجعوا لهم الاس في تي اكسيتيرا. ولا عندك شي كيسيون تخليه ليا تما في لاباج ونشرح لك في انستغرام. وهاد لاباج فيسبوك هي اللي كتلقى فيها التمارين. داكور. جو فو ريميرسي اون اوتر فوا. On se verra, Inch'Allah.